احنا خلاص ضفنا المقاطع والصوت، هندخل النهارده بقى على الانتقالات اللي هي بتكون موجوده بين كل لقطه والتانيه. بصوا، هو عامه انت كيو جي سي كريتور انت مش مطلوب منك انك تعمل انتقال بروفيشنال او انك تعمل اصلا انتقالات كتير في الفيديو. ليه؟ لان انت اصلا الفيديو بتاعك هو فيديو المفروض انه طبيعي، المفروض اصلا ان هو ما فيهوش اديت، بس احنا طبعا بنضيف اديت. فبالتالي انت عشان تختار حاجه لازم تكون هاديه جدا. يعني انتقال زي ده لا بجد صعب، وبشوف ناس كتير بتغلط في النقطه دي، فنخلي بالنا خصوصا المبتدئين. في طبعا انتقالات كتير جدا، لكن انا شخصيا بعتمد على 2 3 بالكتير، اللي هو زي الميكس مثلا، ده بيخلط الصوره الاولى بالثانيه بطريقه طبيعيه. وفي برده كذا حاجه تاني زي عدسه التكبير دي مثلا انا بستخدمها برده كتير، وفي برده زي كده. هو بصوا، هو عموما اختار الحاجه اللي تحس ان هي مناسبه وطبيعيه في نفس الوقت. اهم حاجه ان الانتقال ما يبقاش اوفر. وانا خديجه، يو جي سي كريتور وماركتنج مانجر في الامارات. سيف للفيديو ده وتابعيني ضروري، لان الفيديو الجاي مهم جدا عن ازاي تحسن الجوده والاضاءه بتاعه الصوره.